السلام عليكم. المهم هذا الفيديو غادي يكون في TVA في الفيسكاليتي. TVA est un impôt indirect qui frappe l'ensemble des transactions commerciales. Indirect يعني حيتاش payé indirectement par l'entreprise. حيتاش l'entreprise فاش ماشي هي اللي كتسيبورتي داك التي في، يعني كتخلص افيكتيفمون داك التي في، مي الكونسوماتور فينال هو اللي كيخلص التي في، كيخلصها لونتربريز والونتربريز كتخلصها ليطا. داكشي علاش بي انديريكتومون وكتبي على الاخر à l'occasion d'une charge d'une dépense. يعني ملي كتخسر الفلوس عاد كتخلص التي في. داكشي علاش كنقول لها انديريكت. réalisé sur le territoire national. Territoire national ça veut dire donc les opérations commerciales اللي كيداروا في territoire national ça veut dire في المغرب. Impose les produits et les services durant tout le cycle de production et de commercialisation. كيفاش هادي؟ يعني l'entreprise كي كتبيع غادي تبيع لواحد l'entreprise اخرى، غادي تبيع لها وغادي يكون في داك البري داخل واحد البري ديال التي في. هي هذيك عاوتاني l'entreprise كتبيع لواحد l'entreprise اخرى غادي تبيع لها وفيها واحد المونطو ديال التي في، وهما ماشيين حتى يوصل للكونسوماتور فينال اللي كيخلص ديفينيتيفمون ديك التي في. داكشي علاش شحال ما فاتت هذا يبيع لهذا غادي يخلص التي في، هذا يبيع لهذا يخلص التي في، سواء زاد عليها شي حاجه، زاد عليها شي زاد في داك البرودوي شي حاجه، ولا سواء باعه اون ليطا، باعه كيما شراه كوميرسياليزاسيون نورمال. غادي نشوفوا شون دابليكاسيون. شون دابليكاسيون دي فيها تيريتورياليتي. تيريتورياليتي ça veut dire هي داك التيريتوار اللي كتابليكا فيه TVA. imposer à la TVA toute vente ou prestation de services effectuée sur le territoire marocain. ça veut dire داكشي اللي كيتكونسوما في المغرب، يعني البيع والشراء اللي كيدار في المغرب هو اللي كيتابليكا عليه TVA. الا مثل واحد نتايا اونتربريز وكتبيع على برا، كتدير ليكسبورطاسيون تاع لي برودوي تبيعهم مثلو في فرنسا، ça veut dire ما المغرب ما تشدو عليك فلوس ديال TVA حيت ما تكونسوماتش عندهم ديك لا فالور اجوتي. باغ كونطخ نمثلو واحد لونتربريز نتاع فرنسا كتدير لامبورطاسيون، كدير اللي هي دير ليكسبورطاسيون، يعني كاين شي واحد اللي كيدير لامبورطاسيون في المغرب وكيبيعهم هنايا دوك لي برودوي، ça veut dire هادو راهم الاخر راهم كيخلصوا تي في. فورم دامبوزيسيون كنشوفوا هاد لي 4 كا. واش اور شون دابليكاسيون يعني خارج النطاق نتاع الاخر بحال لي زوبيراسيون سيفيل ما غاديش تخلص عليهم تي في سيفيل، لي زوبيراسيون سيفيل. obligatoirement imposable يعني obligatoirement خصهم يخلصوا TVA. كاين واحد لي زونتربريز لي imposable par option. imposable par option ça veut dire هما كيكونوا الاخر كيكونوا exonérés، يعني معفيين ما يخلصوش ما يبيعوش بالضريبه والاخر، ولكن هما كيدفعوا واحد الطلب للدوله باش كيوليو imposable، يعني كيوليو كيتابليكا على دوك لي برودوي اللي كيبيعوهم TVA. كاين واحد لي زونتربريز اكزونيراسيون سون دروا ديديكسيون. ça veut dire اكزونيراسيون ça veut dire معفيين في البيع، ملي كيبيعوا ما كيبيعوش بالتي، كيبيعوا اور تاكس كيما نقولوا. سون دروا ديديكسيون يعني حتى في الشراء ديالهم، يعني ما كيريكيبيروش الا باعوا شي تي في، الا شراو على شي فورنيسور ما كيريكيبيروش ديك التي في. هذه كتكون اكثريه في لي برودوي دو بروميير نيسيسيتي. الاكثريه كتشري نتايا كتشري داك البرودوي دو بروميير نيسيسيتي بحال شي لي غروسيست ولا اخر كيشري داك البرودوي دو بروميير نيسيسيتي هو اصلا شاريه بلا تي في، اولا حتى فاش كيبيعه بلا تي في. وكاين لوكا الاخرى هي اكزونيراسيون افيك دروا ا ديدكسيون. اكزونيراسيون افيك دروا دو ديدكسيون هما معفيين، يعني فاش يبيعوا المغرب ما يخلصوش عليهم التي في، بصح فاش يشريوه هما على الفورنيسور كيخلصوا التي في. اكثريه لمن كتكون هذه لي زونتربريز اللي كيديروا ليكسبورطاسيون، يعني كيكونوا هنايا مثل نتايا اونتربريز وكتشري على واحد الفورنيسور غادي تشري عليه مثل واحد برودوي عادي، مثل شريت عليه شي برودوي الاخر غتخلص عليه التي في، تخلصها لذاك الفورنيسور. بصح انت كتبيع في المغرب في التيريتوار ماروكان ماشي يديو لك التي في حيتاش انت كدير ليكسبورطاسيون، يعني كتبيع داك الشيء في فرنسا، كتديه لفرنسا عاد كتبيعه. كيف شفنا في هذا نتاع تيريتورياليتي خصنا نشوفو غير toutes les opérations toutes les ventes ou prestations de services effectuées sur le territoire marocain. خصها تكون يعني داك البيع ولا داك الشراء، يعني داك لا فالور اجوتي داك البرودوي تكونسوما في المغرب عاد كتابليك عليه التي. كي غادي دير الاكسبورطاسيون وتبيعو في فرنسا يعني تكونسوما في فرنسا، صافي المغرب ما غاديش يديو عليك التي، الدوله المغربيه ما تخلص عليك التي. المهم هادو غادي نخلي الجميع ديالي في الديسكريبسيون. اللي بغى يشوف كاع لي كال اللي كاينين في كل وحده لي زونتربريز كيفاش لي امبوزابل لي باغ اوبسيون هادي يصيفط لي في داك الجميع، نصيفط له تصاور ولا شي حاجه. ريغل داسيت غادي نشوفوا فيها باز امبوزابل كالكيل دو لاسيت دو لامبوزيسيون، هو داك البري اللي كيتابليك عليه داك المونطو اللي كيتابليك عليه التي في.
بحال مثلو انت شريت تشري واحد البرودوي مثلو داير 100 درهم اور تاكس، يعني مازال ما دخلنا على التيفيا، يعني هذيك هي لا باز امبوزابل، غادي ديك التيفيا غادي تخلص على داك البرودوي اللي داير 100 درهم. 100 درهم هي لا باز امبوزابل، يعني ديك لا باز اللي خاضعه للضريبه، اللي خاضعه لديك التيفيا. لو في جينيراتور غادي نشوفوا في لي في جينيراتور مومون ديكزيجيبيليتي دو لا تاكس. فيها دو كا، واش داك الريجيم اللي كتابليكيه واش ريجيم دونكيسمون ولا ريجيم دو ديبي. الفرق بيناتهم يعني التيفيا واش ديك لونتربريز واش خاضعه للريجيم دونكيسمون، يعني كتابلي ريجيم دونكيسمون ولا ريجيم دو ديبي. الفرق بيناتهم غي ريجيم دونكيسمون لونتربريز كيكون لا ديفيرونس في الاخر غير تيفيا فاكتوري. تيفيا فاكتوري هي اللي كنديروها في لي فونت، ملي كتبيع لشي كليون كتخلص عليه ديك التيفيا، يعني التيفيا كوليكتي، هذه هي التيفيا فاكتوري. ريجيم دونكيسمون شنو كيقول لك حتى كتقبض داك المونطو، حتى مثلو انت عندك واحد الكليون وبعت له 100,000 درهم، ياك 100,000 درهم، عندك واحد 50,000 درهم غادي يخلصك فيها تما واحد 50,000 درهم من لواحد 3 شهور. ريجيم دونكيسمون كيقول لك ابليكي التيفيا على ديك 50,000 درهم اللي غادي يخلصك تما، يعني لا راه فريمون دخلت لك، هي غير بسميه ديالها ريجيم دونكيسمون، يعني اونكيسمون تاع ديك الحاجه عاد كتابليكي عليها التيفيا، عاد كتخلص للدوله عليها التيفيا. كاين الزاوج هو ريجيم دو ديبي. ريجيم دو ديبي يقول لك سواء وصلك الفلوس سواء مازال ما وصلوك غادي تحسب عليها التيفيا. نفس لوكا ديال بعت 100,000 درهم وبعت اكريدي 50,000 اكريدي و50,000 يخلصك او كونطون، يعني يخلصك تما غادي يقول لك فاش تحسب التيفيا فاكتوري حسب كلشي، يعني 100 على 100,000 واخا هذيك ال 50,000 مازال ما دخلاتك لجيبك كاونتربريز، يقول لك حسب كلشي. اللي كيتابليكا بزاف اللي خاضعين له لونتربريز، يعني الحاجه نورمال هي يكونوا خاضعين للريجيم دونكيسمون. لي زونتربريز كيقدروا يدفعوا واحد الطلب وكيوليو ريجيم دو ديبي، كيوليو خاضعين للريجيم دي ديبي. هذه لا ديفيرونس كيف قلنا غير في تيفيا فاكتوري، يعني في لي فونت. في لي زاشا كيف تيفيا فاكتوري كيف ريجيم دونكيسمون كيف ريجيم دي ديبي نفس الحاجه، حتى كتخلص الحاجه، حتى مثلا انت شريت على واحد الفورنيسور نفس لوكا مثلو شريت عليه 100,000، 50,000 خلصتها تما و50,000 قال لك اكريدي من لواحد الشهر. الوغ في ديك الحساب ديال داك الشهر شنو غادي تدخل؟ غير 50,000 اللي فريمون راك خلصتها باش تريكيبيري التيفيا عليها. كيقول لك شي حاجه مازال ما خرجتها من جيبك ما تقدرش تريكيبيري شي حاجه وانت اصلا مازال ما خلصتها. هذه هي الاخر يختلفوا في التيفيا فاكتوري والتيفيا ريكيبيرابل، كيكونوا نفس الحاجه. غادي نوصلوا نشوفوا دي زيكزيرسيس فيهم وغادي نفهموا بها اكثر. غادي نشوفوا عاوتاني التاريفيكاسيون. هما التاريفيكاسيون هي طو دو لا تيفيا، يعني داك طو دو لا تيفيا بعد التيفيا كتسمى هي واحد لامبو بروبورسيونيل ا طو فيكس. طو كيكون ديالها فيكس، ما كيتبعش شحال ما كان البري طالع شحال ما غادي يطلع معاه داك لو طو، كيكون طو فيكس 20% ولا 10% ولا 14% فيكس، واخا يطلع المونطون غادي يبقى لو طو نفسه بصح بروبورسيونيل، حيتاش شحال ما طلع المونطون غادي تضربو في نفس لوطو بصح غادي يخرج لك المونطو كبير ديال التيفيا كبير. مثلو شريت واحد البرودوي 200 درهم غادي يكون لو طو ديالها مثلو 20%، ديك 200 درهم ضربها 20% يخرج لك التيفيا. نفس الاخر مثلو شريت واحد نفس البرودوي، يعني عنده نفس لوطو بصح شريته ب 300,000 درهم، 300,000 درهم ضربها 20% غادي تلقى المونطو طالع. داكشي علاش بروبورسيونيل. وهذه المهم راني كنقول في هاد لابارتي غير دي نوسيون، يعني غير الاخر غير الكور، يعني داك البارتي تيوريك، وكنوصلوا لي زيكزيرسيس غادي بنادم يفهم اكثر ان شاء الله. فين وصلنا؟ في لي طو عندنا طو نورمال هو 20%، هنا مانيش كاتب هنا 20% هو طو نورمال اللي كيتابليك على لا بليبار نتاع لي برودوي. وعندنا واحد لي طو ريدوي واحد لي طو سبيسيفيك. لي طو ريدوي شنو هما؟ 7% كيتابليك على الاو، او ماشي داك اللي كتشري قرعه ديال الماء، انما داك اللي اللي في الدار الماء العادي اللي كتخلصها في الروبيني كتخلص 7%. برودوي فارماسيوتيك لي برودوي يعني ديال الصيدليه اللي كتشري داكشي ديال الادويه وداكشي المهم فارماسيوتيك. وحنا المغاربه راه الوحيدين اللي كنخلصوا التيفيا على البرودوي فارماسيوتيك. فورنيتير سكولير يعني دوك الادوات المدرسيه والاخر الطو ديالهم 7%. هاد لي طو ريدوي كيتابليكاو على واحد لي برودوي اللي يعني كيقول لك باش يجي المونطو ديال التيفيا ناقص فيهم، يعني كيكونوا دي برودوي اللي مهمين ولا ديال الادويه، ولا كيقول لك هذاك الشيء علاش كيكون طو سبيسيفيك كيكون ناقص. 10%
l'hébergement restauration, huile, sel, pâte, gaz, machine à usage agricole, opération financière. بيان سور هنا ما غاديش مانيش داير كلشي، يعني كاين دي كا اخرين انا كاين داكشي اللي كيدار اللي كيكون بزاف وصافي. opération financière نتاع لا بنك وداكشي. 14% avec droit à déduction le beurre transport ديال المارشانديز ولا ديال لي بيرسونيل بحال بشي مع 6 ايام ولا سوف لون سي اف اللي ما ابليكاش 14%. و الالكتريسيتي الضوء اللي كتخلص في الدار كتخلص 14% ديال التيفيا. وعندنا واحد 14% سون دروا ا ديديكسيون سيرفيس دو كورتي داسيغونس، هذه هي الوحيده اللي كاينه في هذه سون دروا ا ديديكسيون. هادو هما لي طو غيدوي واحد كاين 7% 10% 14% في هادو كا. كاين واحد لي طو سبيسيفيك على من كتابليكا على الفان اي بواسون الكوليزي. الشراب كيما نقولوا كتابليكا 100 درهم على الهكتوليتر كل هكتوليتر كتخلص عليه 100 درهم بمعدل درهم للتر، ولا كانت تتصور. لوغ اي بلاتين الذهب والاخر بلاتين كتخلص عليه 5 دراهم لكل غرام، كل غرام كتخلص عليه 5 دراهم. والارجون كتخلص عليه 0.10 درهم لكل غرام، 4 دورو لكل غرام. ديديكسيون دو لا تيفيا غنشوفوا دابا هادو هما مهم كاع لي طو تاريفيكاسيون كاع لي طو اللي كاينين، هادوك هما اللي كاينين. دابا نشوفوا ديديكسيون دو لا تيفيا. كيفاش هادي ديديكسيون دو لا تيفيا؟ نمثلوا نتايا اونتربريز عندك فورنيسور ديالك وانت كتبيع لواحد لي كليون، نتايا كي كتخلص واحد المونطون للفورنيسور مثلو شريت عليه واحد السلعه ب 100000 غتخلص له واحد 20000 ديال التيفيا ياك. ومشيت بعت للاخر الكليون نمثلو بعت له بواحد المونطون كان فيه 30000 ديال التيفيا. شنو غادي دير؟ غتكبد ديك 30000 تقلع منها ديك 20000 اللي خلصتها للفورنيسور يعني تخليها عندك، و10000 نتاع الفرق غادي تخلصها للدوله، هذيك هي اللي تعطيها للدوله. صافي غادي نشوفوها في لي كالكيل. ها هي تيفيا دو كتساوي تيفيا فاكتوري او كوليكتي. تيفيا فاكتوري او كوليكتي هي اللي كتابليكا على لي فونت، يعني ملي كتبيع للكونسوماتور شحال كيخلص كل الكليون ديالك كي كيخلصك كتكون فيها واحد المونطو ديال التيفيا، هذيك هي تيفيا فاكتوري كنقول لها كوليكتي، يعني كتجمعها على الكونسوماتور. موان تيفيا ريكوبيرابل هي اللي خلصتها للفورنيسور سيغ لي زاشا فورنيسور ديديكتيبل، هذه هي اللي كتنقصها. هذا هو ليكزومبل اللي قلنا، هي تيفيا فاكتوري يعني اللي خلص الكونسوماتور موان تيفيا ريكوبيرابل اللي خلص نتاع الفورنيسور، وكيخرج بيناتهم واحد الفرق اللي هو ايتا تيفيا دو هي اللي غادي تخلصها للدوله، غادي تمشي للدوله انت كفورنيسور انت كاونتربريز تعطيها للدوله. الاخر المهم في هاد لي تيفيا ريكوبيرابل كاين فيهم واحد لي كونديسيون كيقول لك اودي فاش تشري فاش كيكون شي تبيي شي حاجه البيمون ما خصكش تفوت واحد المونطون بالاسبيس، يعني باش الدوله تنقص من داك تاع التداول نتاع الاسبيس نتاع الليكيد الفلوس ليكيد كدير واحد الكونديسيون كتقول لك اودي واحد المونطون اللي ما خصكش ديباسيه، الا بغيت تخلص ما خصكش تخلص اكثر من هذا المونطون اون اسبيس. سينو الا فتاه راه ما غاديش تريكيبيري داكشي الزياده، ما غاديش تريكيبيري عليها التيفيا. شنو هي كادو ريغلومون اون اسبيس بلافون 5000 درهم تي تي سي اون 2019 5000 تي تي سي باغ جور اي باغ فورنيسور، يعني خلصت غير واحد في نفس النهار خلصت ب 5000 درهم وخلصت نفس الفورنيسور، يعني تقدر تفوت 5000 ولكن يكون بليزيور فورنيسور، مثل هذا الفورنيسور خلصتو 2000 الاخر خلصتو 2000 الاخر خلصتو 3000 الاخر خلصتو 4000 بصح واحد فورنيسور واحد الا فوت 5000 درهم تي تي سي يعني المونطو فيه داخل فيه التيفيا، الا فوت 5000 درهم باغ جور يعني في ذاك النهار في نفس النهار ونفس الفورنيسور، اذا ديك الزياده ما غاديش تريكيبيري اللي فايته 5000 درهم مثلو درت واحد المونطو ديال خلصتو ب 10000 درهم 5000 درهم غادي تريكيبيري ليها التيفيا، و5000 درهم اللي فايته ما غاديش تريكيبيري ليها. 5000 درهم هذه باغ جور اي باغ فورنيسور، وكاينه وإلا كانت باغ موا كاين 50000 درهم باغ موا اي باغ فورنيسور، يعني تقدر في نفس الشهر ما خصكش ديباسي 50000 درهم، يعني تقدر تشري اليوم ب 5000 3000 درهم غدوه ب 2000 درهم الاخر، المهم التوتال في الشهر ما خصكش تفوت 50000 درهم تي تي سي. هذه بالنسبه للاخر 2019 بصح اللي كان قبل 2019 يعني 2018 وانت هابط حتى ل 2016 كانت 10000 درهم تي تي سي، وقبل 2016
كانت 50% مثلو انت خلصت واحد المونطو ديال 100,000 درهم، انت 10,000 درهم تيستي. شنو كيقول لك؟ كيضربوا لك داك المونطو في 25 في 50%، كيقول لك يعني النص اللي تقدر تريكيبيري عليه التيفيا والنص ما تريكيبيريش عليه. صافي هادو هما لي كا، هذه هي لو كا اون اسبيس. غادي نشوفوا واحد لي نوسيون اخرين. غادي نشوفوا لا ليكيداسيون اي ريكوفرومون دو لا تيفيا. ديكلاراسيون مونسيال، كنشوف ليكيداسيون ريكوفرومون دو لا تيفيا، كتشوف ديكلاراسيون واش مونسيال ولا تريمستريال. شنو هي؟ يعني باش كتخلص ديك التيفيا واش كتخلصها مونسيال كل شهر ولا كتخلصها تريمستريال من 3 شهور عاد كتخلص ديك التيفيا للدوله. غنشوفوا لي كان تاعهم بزوج. باش تكون مونسيال ديكلاراسيون مونسيال خصو يكون شيفر دافير اور تاكس سيبيريور او ايغال 1 مليون ديال الدرهم. شيفر دافير اور تاكس، الشيفر دافير هو لونسومبل دي فونت، خصو يكون اكبر من او يساوي 100 مليون ديال الدرهم. الا كنت فايت هاد الاخر ولا تساوي مليون ديال الدرهم في الشيفر دافير الوغ خصك دير ديكلاراسيون مونسيال. الا كنت لي بيرسون نايون با ايتابليسمون او ماروك، يعني واخا تكون قل من داك المونطون ديال مليون ديال الدرهم وتكون ليطابليسمون ديالك ما كايناش في المغرب، يعني راه ديكلاراسيون خصك دير ديكلاراسيون مونسيال. كاين ديكلاراسيون تريمستريال كيفاش؟ شيفر دافير يعني كل 3 شهور عاد كتخلص ديك التيفيا. شيفر دافير اور تاكس انفيريور او ايغال 1 مليون درهم، ولا لاكتيفيتي سيزوني او اوكازيونيل اي لو نوفو ريدوفابل، يعني كتكون لاكتيفيتي ديالك مثلو غير بحال اللي كيخدموا دوك صحاب بولو والاخر كيخدموا غير 3 شهور ديال الصيف، ولا اللي كيخدموا في الفلاحه كتكون اوكازيونيل بحال هكا. هادو كيكون عندهم ديكلاراسيون تريمستريال، يعني 3 شهور عاد كيديكلاراو التيفيا باش كيخلصوها. هادو هما لي جوج نتاع لي كا. غادي نشوفوا واحد البارتي التاليه اللي باقيه باش نشوفوا موراها ليكزارسيس ان شاء الله في فيديو جاي. payable avant le 20 du mois suivant، سوا ديكلاراسيون مونسيال او تريمستريال. مونسيال مثلو كتبقى تخلص بحال مثلو حسبتها جمعت التيفيا ديال جونفي فوقاش تخلصها في 20 ديال الشهر الجاي، في 20 فيفري قبل من 20 فيفري خصك تكون خلصت. كاين لي بروف اللي كيخدموا بهاد 20 فيفري، كاين اللي يقول لك حتى الفان دي موا ما خصكش تفوت لا فان ديال الشهر الجاي، يعني شهر التالي ديال شهر جوج. التيفيا حسبتها في شهر مارس ما خصكش تفوت لا فان ديال شهر افريل وتخلصها، تكون خلصتها للدوله. هذه هي ديك المعلومه. كالكيل دو لا تيفيا. دابا نشوفوا غير التيفيا كي كدير تحسبها. لو كا ديال كدير تيفيا فاكتوري، كيف قلنا تيفيا فاكتوري هي تيفيا كوليكتي اللي كديرها على لي فونت ملي كتبيع شي كونسوماتور كيخلصك في واحد المونطو كيكون فيه واحد المونطو ديال التيفيا، هذيك هي تيفيا فاكتوري. موان تيفيا ريكوبيرابل سير شارج. ريكوبيرابل سير شارج كتكون على لي شارج نتاع لا كلاس 6، شريت شي مارشونديز، شريت شي ماتيير بروميير، خلصت شي لوكاسيون بحال هكا، كتكون هي تيفيا ريكوبيرابل سير شارج، خصك تريكوبيريها سير لي شارج. وكاين تيفيا ريكوبيرابل سير ايموبيليزاسيون. ريكوبيرابل سير ايموبيليزاسيون كتكون على شي ايموبيليزاسيون، شريت واحد الماتيريال ترونسبور، المهم شريت شي ماتيريال وخلصت عليه التيفيا، هذيك هي ريكوبيرابل سير ايموبيليزاسيون. باش كتخرج لك الا كانت خرج لك بالبوزيتيف، يعني تيفيا فاكتوري كبر من هادو بزوج، يعني خرج لك مونطو بوزيتيف، غادي تكون تيفيا دو ياك، يعني هادي انت خصك تخلص للدوله. اجي نشوفوا لو كونترير، تيفيا فاكتوري موان هادو ريكوبيرابل سير شارج موان ريكوبيرابل سير موبيليزاسيون تخرج لك نيجاتيف. شنو كتعني؟ بلي داكشي اللي قبضت من عند الكونسوماتور قل من داكشي اللي خلصت الاخر الفورنيسور. هنا شنو بحال انت راك كتسال الدوله، شنو كتسمى كريدي دو تيفيا، يعني انت راك تسال الدوله. اجوت سير لي كالكيل دو ليكزيرسيس سويفون. الدوله ما غاديش تعطيك تما الفلوس، ولكن شنو غادي تقول لك؟ غادي تقول لك دخلها في الحساب الجاي العام الجاي هاك، يعني يدخلها في الحساب ديال الشهر الجاي. كي غادي تكون الشهر الجاي تيفيا فاكتوري موان تيفيا ريكوبيرابل سير شارج بليس ريكوبيرابل سير موبيليزاسيون بليس كريدي دو تيفيا. هاد المونطو اللي خرج لك في هاد الشهر مثلو في جونفي خرج لك كريدي دو تيفيا ديال 5000 درهم، غادي كي تجي تحسب هنايا تزيد واحد 5000 درهم تنقصها من التيفيا فاكتوري، تزيد تنقصها ديال 5000 درهم وعاد تحسب عليها. هذا هو هنايا الفيديو ديال اليوم غادي يكمل. انا غادي حاولت الماكسيموم نلخص، غادي يكونوا المره الجايه ندير واحد ليكزارسيس باش ما نطولش فيهم الفيديو بزاف، حاولت نلخص ونعطي فيها غير المهم. والله يوفق ان شاء الله.